الزول في الاول مرحبا يسون تورا ساكي غادي نفهم كي نخدم على الدومود داك لهنا كومون جو شوازي البروغرام ديتود من لونيفرسيتي تروا ريفير دونك باش كنمشيو لونيفرسيتي تروا ريفير سمو www.eqtr.ca دونك دابا كاين السيت تروا ريفير دونك تورا دونك تورا كتعلم باش راس دوموندي تورا كشي بزر باغ اكزومبل قال لك ليسونس يقار قال لك تورا تقارد ليسونس مازال تقول ورا لا ليسونس داك حنا تقول لا ليسونس داك تما اكطويلمون دونك تورا شي شارج دوموندي بكالوريا mais il a c'est master donc tu demandes vers le baccalauréat tu demandes vers le maîtrise pourquoi parce que il y a un motif une incohérence de votre projet académique mais il a par exemple c'est le master demande le baccalauréat est-ce qu'il تكونشي ديريكت ديفافورابل بالفيزا لقد بسهم في هذا كاين دونك الا كتعلم باش تختار مصدر هذه مانيك الماستر يسال دونك كتدوموندي الميتريز لا دو اس اس مي لا تسال لا ليسونس وهبط دونك تدوموندي بكالوريا الا كان مسهم لي بوان ديال ماشي ما تسال ماستر تدوموندي وار بكالوريا جو فو كونساي كنلقاو الدنيا هكا كاع سينو اسكو تسام دي بروبليم اسكو تكونشينيو الموتيف قناص انكويرونس دو فوتر بروجي اكاديميك ثاني عاوتاني تشتورا دونك شتورا على حساب الدومين داكلاك اون سوبوز بلي كنتي قليل دوموندير بكالوريا الا كتعلم بليك لي انسكريبسيون بور سميس بكالوريا اي ميتريز ماشي كيف ثورا بكالوريا هذا شو الا كتصعب الا كنهضر حقا سمحتي كتفي بوا داغن في بكالوريا كاين تري زابورطون بارابور الميتريز بكالوريا لي دومين ليتر باغ اكزومبل لكن جينيرالمون الا كتخدم لينسكريبسيون لونيفرسيتي شي كنتو ما خير باسكو لونيفرسيتي ايكوتير ذرايش ولا ميونوم دوكلي ودوموندي تراديكسيون دوموندي ناس هادي ساعدي لو تي اف اي لو تيست دو فرونسي انترناسيونال الا كداوي 600 sur 900 كاين واقيلا المهم واقيلا كاع دونك اكيد دوموندي دونك ما دوموندي كتير كاين ان بروبليم باغ كونتر لونيفرسيتي شي كنتو واقيلا لازم ستيسيف كانت تعدي نورمال باغ كونتر الدومين تكنيك Par contre, le domaine technique, ça ne demande pas vraiment le français. Même, l'acceptation, l'admission, اسمرا تصور دينا اللي كوني دينا لك دوموندي نتساعد التي اف اي نتساعد كلك تيست تكنيا يزمر حرمات الماطنه على شيمي الفيزيك الزرنا اسكو تي اب اتغرض قال لي باسيتيني نعلم دونك هي توريختي تزرد شويه تسعير باش كنا تزرد بري داش تدوموندي و سوبوز باغ اكزومبل كريكيد غليسونس كريكيد غليسونس باش دوموندي بكالوريا بكالوريا ماشي ميتريز الا كاك دوموندين لي لتر دو ريكومونداسيون مثلا غارنس رابور كونفيدونسيال قارن داكي من لي لتر دو ريكومونداسيون شغل تروح هذا الشيخ اللي كيصغر من لونيفرسيتي احتي دي عمر نورمالمون سامع كديزيديرنا في لتر دو ريكومونداسيون داوات ثلاثه ممكن يصير نخدم لا بريمير دوموند لادميسيون على البكالوريا بون لا بريمير ايتاب نروح على البروغرام كيتورا سا لي سيرتيفيكا سا البكالوريا سا الميتيز كوني دوا كيتورا نسيتيريسيا في سنة الحوايج في بكالوريا لو ميتريز دونك سا بكالوريا اي دكتوراه دو بريمي سيكل نا ميتريز الكليكا هذا كيتورا زا شوت بروغرام داكلو سينو ما تاعك ساكويت اروح كان الدومين ديتود داكيا ادخل سيونس جيني ادخل الديبارتمون داكلاو سوبوز باغ اكزومبل كيقليك ماتيماتيك انفورماتيك يزمر واقي فريون اليون زارك لا تري كومونيكاسيون سوسيال لونغ مودرن تراديكسيون سونس هيومان الى الانجينيري داكيا اسكو اللي كترا باغ اكزومبل داكيا كتفانا كوي داكيا بكالوريا ساعات بكالوريا جيني اندستريال جيني ميكانيك جيني الكتريك ابار داس داكيا تاع الميتريز داكيا تلحق تكون شاكي بكالوريا كي ميتريز انت شكون شي دي ميتريز يقول لنا كويس ديال ديبارتمون كاين كثيره باغ اكزومبل سعر ماتيماتيك انفورماتيك
دونك نروح ماتيماتيك انفورماتيك وفيغ الدومين داكلو وفيغ ميتريز او ماتيماتيك انفورماتيك ابليكي دونك تاكي خدمه. دونك نقول لك راه ماشي دا قاعد نسفهم في بكالوريا. دونك شتو راه يفوا تختار النيفو ديتيود داكلاك تختار الدومين داكلاك يسهل اباريغ كتخدم الانسكريبسيون داكلاك. ترى الحاجه تمشي قد زاد كان اسكو اكزيستي الدومين داكلاك اون فوا تعلمت بلي اكزيستي الدومين داكلاك ترى نروح ندوموندي لادميسيون. ادنو على داكينيا يونيفرسيتي اوكيتير الحاجه تمزوالو الحقا سي تري امبورطون. الاثنين داكي ساعه ديسيسيون c'est une session d'hiver, quel que soit, baccalauréat, la maîtrise, c'est une session d'hiver pour janvier, c'est une session de temps pour septembre, 31 août, généralement la fin août est septembre. Donc, est-ce que la session d'hiver est la session de temps? Je pense que tu auras août, le 10 août 2017. Après le 10 août 2017, donc il a demandé à l'hiver. Mais on suppose qu'il y a octobre. Il a demandé à l'hiver. Parce que du moment où il y a l'acceptation, l'acceptation universitaire, le CAC, le visa, c'est trop tard. Donc, mais les Arabes, du moment où par exemple octobre, novembre, il a pour la session de temps. Donc, il a demandé le temps 2018. Et septembre 2018, août 2018. Let des universités غادي l'été pour زريغاره ما الى افريل نغمي يتيلي دزان اذا يتيلي ترواسيش مي جينيرالمون université دو كيبيك اتروا ريفير لا كلشي كوتيمي جينيرالمون ساعات دو سيسيون كان ليفير لا كد لوطون رقم السالفين اون سوبوز دان باغ اكزومبل قموا جوان هذا شو جوان هذا شو مجمل هذا راح دوموندي بور لو طون شو انا تعرف دوموندي هذا تراجل ما يقدر لاكسيبتاسيون هذا سيدي لا ميم شوز دونك شتي على حسب نداكلك وموا تسيدي واحد 4 موا افون لا سيسيونيا راه تخدم لي دوموند نداكلك جيسبر بيان تفهم ديال البوان كاين سورة نختار بكالوريا ونزرع عرب المهم نختار بكالوريا اش كتخدم معاك انت دومين ديتود نخدم دومين ديتود نخدم سيونس جيني ديبارتمون نختار باغ اكزومبل ايكول دانجينيريا كاع بكالوريا باغ اكزومبل جيني الكتريك المهم اتايا اتغرد كاع شو قلنا انا كويس داش اتغرد شو ليكول شو نكولش تورا كنا نخدم لا دوموند ديال بور بكالوريا جيني الكتريك دونك هاد نوار السيت اوكيتير.ca دونك باش كنا تخدموا لادميسيون داك كتاخد هذاك ادميسيون هذاك ادميسيون كليكيك ادميسيون هكا غادي وين غردا ابرا نعاود نكليكي داك ادميسيون اون لين غادي وين غردا دونك كليكي ادميسيون هكا غزكو هكا وغالا كليكي ادميسيون اون لين هكا باش كنقول دردا نكوني ادميسيون اون لين بيرسون اكستيريور وقلا خص برا هكا كليكي هذاك اني اكل كلمه ديزيريفو اونتربروندر فوز ايتود ثورة داك اقلين غلوطون اقلين ثورة ناس غلوطون اقلين دي اوت 2017 دونك ثورة دوموندي ليفير 2018 ابري داك خدمت جني جامي فريكونتي لو كوتيير غير هذا كنديرو في غير دار دونك جني جامي فريكونتي لو كوتيير نصبر ذاك quel est le cycle des études associées du programme que vous désirez entreprendre donc نكون نخدم بروميي سيكل ماشي بروميي سيكل فوالا اذا قلت لا بكالوريا مثلا ابري غنروح هذا خاطر ذاك قلت لازم تخمم دو بروغرام نخدم في باغ اكزومبل سواجير ان بروغرام نروح ايكول دانجينيريا هكا نخدم كلي درنا نخدم جيني ميكانيك حتى هي داكي جيني ميكانيك دونك
لا تسناث باسكو خاطر ثقيني وزرار باسكو هذا ذاك بكالوريو جيني ميكانيك الا ذاك بكالوريو جيني ميكانيك كونسونطراسيون جيني ميكاترونيك دونك تكون يكزر ذاك الا بكالوريو جيني ميكانيك ديريكت ذاكيني ابري نروح لذاكيني نخدم ريجيم ديتود كنا نخدم طون كومبلي باسكو قال لكم لي ستوديو اترونجي ساعه يدري منا نروح نهار قررنا نخدم طون بارسيال شو لا ديفيرونس كونتر طون كومبلي طون بارسيال الطون كومبلي سيكو اضغرغ في 8 على مدى 4 تمديد من اليونيفرسيتي داكين بكايت ناظري غيرها دونك كنا نخدم طون بارسيال طون كومبلي ما طون بارسيال زعما تقرا الصباح تبديت تروح تخدم دونك الدبلوم ديال البكالوريوس ما يا كيطفل سنين ما كيطفى 4 سنين 5 سنين نخدم طون كومبلي كليكي ثاقي ديك لا نايكا كنكليكي في اللاس ثاني كو يا اختي داكينيا ترى زرا مزمنا درنا نوطا بروغرام ترك زري غيرها باسكو على حسب الوان داك واش كان فوا درنا غدا كونسونطراسيون كاع ونتاكي دا زرا باكاس خدمه طون كومبلي درنا تيدا دونك في رقني داك خدمه لانسكريبسيون بور دو بروغرام دي فوا اتو حدا تخدم الناس الا قادرين كيف تما مقاربين جيني ميكانيكا كي جيني ميكانيكا كي زعما باغ اكزومبل جو في سي باغ اكزومبل تختار جيني الكتريك دونك داك الزمان تخدم بكالوريو جيني الكتريك داك الزمان تخدم بكالوريو جيني ميكانيك جيني الكتريك تيجي شوف شو سبب باسكو لين دي فوا تما تاخذ الميتري تختار دو نيفو كيقراو زوج مرات حقرات اختارت كان هو النيفو باسكو والله ماشي فيها اكزاكتو كيا في الميساج ديالو راني ديك كتبنا كني ها الا قادرين دو بروغرام كونتيغونال كي ديقارك المهم داك انا نورمالمون ماشي جيني ميكانيك جيني الكتريك دونك زعما تخدم دو بروغرام دونك سواء درنا دميسيون جيني ميكانيك سواء درنا دميسيون جيني الكتريك دونك كنخدم سيكسيون سويفونت اني كون دوموند افيك بلوشو ريكوبر بيرميس اوتون La brevade, c'est une idéale. On demande avec plus d'un choix de programme et permise autant qu'un des programmes choisis soit contingenté. Contingenté, la loi donc, génie mécanique. Donc, par exemple, section suivante. Donc, là, c'est bien que tu vas afficher, forcément génie mécanique. أنا ولا لقيت ولا باو يساوي خضايا إنك indiquer sur quelle base vous présentez votre dossier pour l'admission au programme baccalauréat en génie mécanique ونكون إذا جالس نخدم des études faites en dehors de Québec équivalent au DEC exigé نكون إذا قلنا نغرا en dehors de Québec نسعى النيفو اليونيفرسيتي ريجن à demander une inscription à baccalauréat. D'accord? D'accord. Donc, tu as coché. On va la section suivante. Tu as un nom de famille légale, donc tu as un les coordonnées. Par exemple, David, prénom IGL, Farid, autre nom de famille, autre prénom Khatia. La date de naissance من ميغلول il est le 21 01 1990 par exemple هكا رقم 01 ديريكتوم 01 1990 ولقينا يخضك تلقي سكس ماسكولا لونغ ماتيرنيل اس كان فرنسي لونغ اوزيال جيت كان فرنسي بايك après code permanent de ministère اوكي خضايا ادرس الكترونيك كنخدم على دراسه داك العنا نخدم باغ اكزومبل فارس تيريويت حسيسيون روباز لايف واي فار نخدم فارس شنو روباز gmail.com non. Oui, assurez-vous que votre courriel est bien écrit et valide. Donc, خاطر واشو الا كتصويرت بليك لادريس ايميل ديالك خدات كوريكتومون باسكو دينا اكتشكان كيك كوردوني باش كنا تصاوب لاكسيون رلابوات داك لونيفرسيتي هاكي نون دو فامي دو فوتر بير سانسمي باغ اكزومبل توجور سي دافيد
اسمي سنسمي زبير. نون دو فامي دو فوتر مير سمي مازال اش سميتها داليانو ايطاليانو. برينو سنسمي زوليخا. statut au Canada, donc visa étudiant. Normalement c'est autre visa, mais c'est visa étudiant. Parce que خاطر توريك statut ديالك وساعد والو خاتي خمس فيزا étudiant داك. Parce que ولاش autre visa, donc visa étudiant. Vite de naissance. Donc ça نخدم بلي كيلو الكو شي شاكا. Vous êtes citoyen canadien, donc d'accord? Non. ماشي داك. Vous n'êtes pas citoyen canadien, indiquez votre citoyenneté. كنقول هذا يكون إذا قلنا الجزائر هذا يكون. Vous êtes né à l'extérieur du Canada, veuillez indiquer le pays où vous êtes né. قلنا نقول الجزائر. Détenez-vous un certificat de sélection du Québec? Non. نقي خذاكم نتو راه واقي. نقي قانس للسياسك. خذايا واقي. ماشي ذا الكاكا وقع قاس سياسكو في سيرتيفيكات دو سيليكسيون كيبيك سميت في سيرتيفيكات سيليكسيون كيبيك مع سيسكي تكن لا ريجونس سيرك ديال الكواري. دونك كنخدم الدراسه داك لهنا باغ اكزومبل نخدم اوتر بي دونك خصنا نخدم باغ اكزومبل كارتيه خصنا نخدم باغ اكزومبل كارتيه سوناتراك نديز دغايا كنزيك كارتي سوناتراك راكبو 06001 بي غاس نخدم الجيريا دونك ولاية دو ولاية دو ناس انا راك ولاية دو بيجي وكنا ياك مسار كود بوستال لقيت انا بوريا تسمى سيكسيون سويفونت وكان عندنا ارثايا دونك شو هذا كيني انظر اذا شو ثني ديبلومي تسعه ساب بكالوريا انا ساب ليسونس نا وزري غير هذا شو ديبلومي تسعه تورا دوموند بكالوريا دونك ديال الباكي تسعه هكا دونك تورا تيب دو ديبلوم انا نخدم باغ اكزومبل داكي تورا نكوبي ديريكت وقتها بكالوريا contrôle V étude hors Québec programme d'études نكون généralement قارص baccalauréat en par exemple sciences expérimentale code de programme مساورة من ميكشم ذا ليسي من ميتفاض باغ اكزومبل كشم ذا مني وانا من كي وراك شما اون 2005 سبتمبر 09 فغاد اون 2008 06 من ميت كان الدبلوم باك ندقلف كان يشيد اون 2008 07 obtenu داك établissement lycée دباح اشريف ذايا باش نخدم الجيري دايا انو غال ارد لوتر ديبلوم تاكي راه قليل ليسونس étude hors Québec programme d'études par exemple قليل زرارك المهم كتيك زرار جيني ميكانيك ناس تخدم الجيني على حسب ما الا لك بريمير اني تخدم سيونس تكنولوجي اس تي نا ما ظل دوزيام انيا تخدم جيني سيفيل جيني ميكانيك نا جيني الكتريك جو سي با مثلا تروازيام المهم كتيك زرار نامي داكي خمس باغ اكزومبل جيني ميكانيك
établissement universitaire de Béjaïa. Donc la date de début de when we commence à parler de Béjaïa, si on suppose que il y a deuxième année, donc il y a deuxième année, troisième année, c'est à obtenir. Mais il a goûté, est-ce que obtenu? Donc on connaît ça. Mais je dis la licence à obtenir, c'est demander baccalauréat parce que quand on a diplôme licence, à le master, il a demandé maîtrise, mais baccalauréat, donc on demande baccalauréat, donc à obtenir. Mais mythe que je m'en Kenya, la date de début de par exemple, je m'en en 2015. 2015 من مياك شماد اون 09 هذا قلت راه غنخدم على لي داتا كاع سيدي بزاف شويه كاكينا باغ اكزومبل ميلا 2015 نكوماسي على القرايه ونخدم باغ اكزومبل قاد الباكيه اون 2015 هذا كاع اون 2015 كان زعما دونك 2015 درت 3 سنين راه تفير دونك هذا كاع شماد اون 2012 en 2015 il fera Galicia هكا هكا باسكو مزواره كي تخدمها على حساب وين كاين ها المهم ترى تزاد على حساب لي ديبلوم من داك ليك نكونو نخدم على لا دات فا لا دات دوبتونسيون زري ورا باسكو كيفاش ا اوبتونير دونك على حساب لي ديبلوم من داك ليك كنصوب ما داك الشيء خاص نكليكي دايا حيت كان بيون ويساوينا كاع لا خوتو اس بي داك اسنا لا الجيريا نصوب داك الشهر اش نخدم سيكسيون سويفونت يعني فوتر ديبلوم ا obtenir indiquer la date d'obtention prévue تما بريفي بيبريا من بعد يداو هذاك هذا ترى جوج ديبلوم 2015 اون سوبوز داك 2017 2015 قنيك بريمير اني 2016 قنيك دوزيام اني طرو 2017 نورمالمون 2017 راه داو الدبلوم لا خاطيها احفظ كان دارت انا كوماسي طارقتي دابا 2018 خمس 2018 خدمت 06 زعما الوقت راه داوض زعما بوخدو بلي ضارا يعني ما تحافظش داك اللي يكون نخدم داكي جو déclare avoir pris connaissance des renseignements contenus de ce formulaire et plus particulièrement de la section portant sur la protection des renseignements personnels. J'affirme que meilleur de ma connaissance les renseignements donnés ci-dessous et dans les documents ci-joints sont exacts et complets. Tu m'as dit que tu déclarais بلي كلشي كان exact complete باش كنا داير اتفيناليزير. Une fois d'ailleurs faut que tu l'ailles تروح poursuivre ma demande d'admission. Et un courrier a été envoyé à l'adresse suivante ferchtouh@gmail. Fermé. D'accord. Donc c'est focaliser inscription baccalauréat. Akshma la boîte de Gmail. هذا فاضي كينيا كليك نوتيفيكاسيون ممكن تفعل نوتيفيكاسيون كاس كليك داكينيا تكوشي نوتيفيكاسيون باش كليك داليا لونغلي كاع يقدر شو ندير نوتيفيكاسيون هذا فا بلي كفايدو كاع دوموند ادميسيون ايكوتي هاد كليكا فلاس كليكا في بوطون كاع ناس ماشي في بوطون كاع في ميساج كاع كليكي ايسي بور ترونسميتر لا دوموند هاد كليكا هذا كاع بور ترونسميتر لا دوموند ابراس خما سويفي تنحواج نيميرو دو ريفيرونس كاين حوايجي تاس نخدم تيرا كي سويفي دو مي دوموند ادميسيون كليكات ولا داك البوطون هكا ويعطيك الله الصحه تيرا نوال دانا انا في قضا ديرو ميساج النظام ما ديرو ميساج النظام راه ما ديونا زراري واش بديك شي مال يكشمد ميساج نظام كونفيرماسيون دو ريسيبسيون دواكيا
Donc, il garde maintenant, vous pouvez accéder à votre suivi de mes demandes d'admission. Donc, cliquez sur le site de Adfogharda. Après, déjà, tu as numéro de référence qui est copié de soit قالك تشمل الكونتنت ديالك هو كذا سوا. Après, il y a date de naissance. Je vais vous dire date de naissance. Le nom de famille de votre mère, Dalia Noni. Exact. Snal de accéder. Ah, que ça. Attention, état de paiement on attend. Nana de mais هذاك نو خلاك تخلصوا. كل شيء راه cliquer voir le contenu de la demande. cliquer sur هذاك. اثنايا كيف وين سيزيا كنا كويس وقبل سكلينا تفيريفي ميلا كرا لي راه هنا دونك سورا غنكليك الا كتخلصوا افون تخلصوا كاين الا كتخدم فريد ادميسيون ساعه 42 دولار كنديان كاع دونك ايكيفالون 42 دولار كنديان دونك شي كاد سو شحال يدنا 42 égal à 28 euros هكا ساعد اللي كيلقيت خدمة كوبي ليزيبل دو سيرتيفيكات دو نيسونس en français le relevé de note officiel diplôme hors Québec et veuillez nous fournir une copie des résultats de votre test de français international TFR il y a moins d'un an. Donc les gars généralement ترواري فير غاس دال سنتيسياف نورمال لا كاين تفهم ازكين لا كمايل يوني دوموندي لتر لا غاس دوموندي ني تي اف اي مايل ماشي لتر سا بوز با فريمون دو بروبليم دونك ممكن ثورا امش اتخبر لي ريفي دو نوتي ور داخل انشو بردا نروح الديبو دي بيس روكيز اكليكا هذاك ذاك سا كوبي ليزيبل دو سيرتيفيكات دو نيسونس هاد كليك هذاك هذا راح اداو على اكستري دو نيسونس نداكلو باغ اكزومبل شنو الفرق بين مثلا اكستري دو نيسونس وقيل هذا هو باغ اكزومبل اكستري دو نيسونس هذا كنهزر كنتورا دونك تراجم شويه باش كني غادي امبورتي وينا الفيشي ني على داخل سي بون غتكليك داكينيا باش كنا توالي هكا دونك سي بون داك باغ اكزومبل غاتسوبريمي غتكليك داك تسوبريمي نصوب داك بسيط باكالوريا اون سيونس اكسبيريمونطال يعني خمي داروا لي دو نوت اوفيسيال خاصنا نخمروا لي دو نوت اوفيسيال خاطر كان كيجيني ماجا ماشي فريمون ترى كذا كنتحاول باغ اكزومبل هاد خما راه لي دو نوت نداكلاك هارو لي دو نوت ايوا كذا راه لي دو نوتيو تخمدوا لي دو نوت نداكلاك اوفيسيال تما تسكانير وماشي يولي شي تكفوشيك تحضر لونيفرسيتي تخمض ديكلاراسيون سور لونير ايشي تفكن سكانيت خمتي داكي رول بيد نوت نداك اوفيسيال دو باك ثلاثه داكي خمك شحال يقولون فوالا ثلاثه سي بون الطا داك كي غتاخذ رول بيد نوت نداك لك مدوينه تسفيريفي داكي مال انسان غتخمض بري ديبلوم اور كيباك داك الدبلوم دو باك نداك لك دا الدبلوم داك لك الا قحقه مستفهم الا قاتل ترادوي دون فرونسي ها ترادوي لي ديبلوم داك لك فرونسي ابري سكانيت باغ اكزومبل وكيل الدبلوم الباك نداك له
تيبقى وقيلا لي زي ماجاك ديك تعطيه وكي باغ اكزومبل كليك وكي الدبلوم داك لاو هكا غاد فيريفيا ماذا انسان ابري غنوال داك تورا نوال الي لفيتو داك لنا اوفيسيال باغ اكزومبل تورا داك خليك تروازيام انيا دونك اون سيبوز باغ اكزومبل وكينيا اذ بريمير انيا وكي باغ اكزومبل نخدم سنسمي وكي تورا بريمير انيا اسبيس نخدم بريمير نخدم بريمير انيا بريمير انيا ليسونس نخدم بريمير اني ليسونس باغ اكزومبل ثاقينيا وكينيا دوزيام كيني دوزيام ليسونس ليرو الفيديو نوت الفيديو نوت بريمير ليسونس الفيديو نوت دوزيام اني ليسونس اون سوبوز بلي كيقلق لك تروازيام اني ما إلا ساد الدبلوم دونك تقدر نوض رولفي دو نوت تروازيام اني ما إلا قال لك اكطوالمون التروازيام اني كي يخدم غاك نيا كان دونك تخدم غاداك سورا سيرتيفيكا دو سكولاريتي دونك نخدم هذاك سيرتيفيكا سكولاريتي سكولاريتي تروازيام اني سكولاريتي تروازيام انيا هكا إلا قام الشام تورا هذاك ما إلا ساغ ديبلوم دو ليسونس تيضرنا دونك تورا أقل تخدم بروميير اني دوزيام اني لا تروازيام ما في سيليكسيوني ثلاثة هكاك نا سيليكسيوني قبل مزوارو هكا ويتي ثورا هذا قاعد يدوموندي ورا الدبلوم باسكو فاش يسبق يدوموندي ورا الدبلوم باسكو كتب سي كان اوبتونير مي ما ساعه خمضاش اوبتونير كان ساعه ديبلوم دو لا ليسونس اي ادينا تخدم وين كيس قارنا كنا دينا تخدم الدبلوم داك ثورا هذاك انا با بيزوان نخدم الدبلوم هنا باسكو خمس اوبتونير ثورا هذاك الا كتخدم شويه المخي دوزيام اني non par exemple certificat de scolarité parce que tu as actuellement clique troisième année en attendant parce que خاطر اسمها dans demande de visa دينا يزمر حالك ديفاورو الفيديو يزمر حالك ديفا دبلوم الباك داك لك لا اللي فاق ناس دبلوم الباك سمحتي دبلوم دو لا ليسونس مي فاق دبلوم دو لا ليسونس تاع ديفي لا طرنا دار دونك هذا بروميير اني المهم اللي بيجيني مي اللي كرا سافا با اتكليك داكيني اثن سوبريمير ابري لوردر داك ما بعد شونجي لا بلاصيس هكا ما تفارس تخدم داك تيتسالي داسا قلي بوطون هكا سوبوزون باغ اكزومبل لي دوزيام اني زوار بروميير اني مسفيها جيسبير بيان مسفيها اوتر بياس سوبوزون داك تصاوب تي سي اف هكا نسميها تي سي اف قلت تي سي اف نداك لك طنوط داخل هكا نسميها تيست دو connaissance français entre parenthèses TCF enregistrer la pièce donc ثورا انا راجون هادي فكان واقع دونك داك سي بون فوك دونك داك ما بعد تشونجي دي سميس داك تطلب تي سي اف داك لك ديريكت نخدم داك نكيتيا نكيتي ديريكت داك عند الفا اروح على داك نخدم اكتواليزي داك تروح لا سيسيوني دونك هذا حاتي داوي هذا عندك تنظم دونك سي 01 01 1990 داك نسميهش خاطر غلطة سمحتي كان غلطة داك دونك 1990 0101 داك نسميه داليانو انصب تورا داك سير هاتني هذاك هاكو شويه داك ديبلوم اوركيباك رولفي دو نوت كوبي لي زيب دو سيرتيفيكا دو ليسونس تورا
les frais d'admission داكلاك اتكليكي ذاكينيا بروسيدي او بايمون اتروح بروسيدي او بايمون اتروح تخزن لي فري داكلاك نورمالمون وينك ساعنا كلا كارت كريدي يسن نمشي هذا يخدم نمشي هذا بي هكا هذا عمر كان تيجيني هذا عمر الكود بوستال داكلاس البي اكوت تن دابا قال هذا عمر دابا قال لك كوكسير تيتولير اسميس le type de la carte Visa na Mastercard, numéro de la carte, date d'expiration, ok, et à décoche. Une fois خلص sur la gagne a d'échanger on attend ta gagne en traitement après la décision de gagner la décision et ça le message de la décision de gagner إزمر حالك تشجعني كنيني خصك الحاجة ونفهم الحاجة كتشجع وقيا زاد راه درسي ميلك إزمر كتكونتاكتي مي تخص الحاجة ما ديني الرياكتيد دونك ما إذا الحاجة تخص الرياكتيد تجور تغير درواقينا ديبو دي بيس روكيز رواقينا باش هكا تخمض تيليت ترانسميسيون نو فيشيني تبغي هذا كني تشجع داخل دونك ابري لا ديسيزيون غاتشونجي تغير باغ اكزومبل ا ليتود بار لاجون دو كوميتي دو بروغرام نعم في السمانه كنتو راه تراجعوا وجري غير هاد 10 جور 20 جور شهر سا ديبون ديبارتمون داكليك مي ماريك دار لا ريبونس ابري ميساج كي ثورا دي ماريك تفغ لا ديسيزيون هاك كان اكزومبل تيران كشما لا بواطي وين كاينه هاك كشما باغ اكزومبل تيران كان لا بواطي نو باغ اكزومبل كشما الواقل هذا سبين ماشي 2000 خاطي بيضارو كندير جيت وقير 31 12 2500 دونك راح تزرع لي ميساج النهار دونك تلقى لا ديميسيون داكلا دونك ندير نيميرو داكلا على بواتيو numéro de référence la date de naissance donc 1990 0729 مكدود هاثايا كي قليل داكي ثورا ادميسيون كونديسيونال دونك ترى قليل داكي ثورا كيليا الكليكات ولا داكا باش كنت داك روبورت لا سيسيون داك دي فيها راه مشتي ها داك سقرار اتاثر زوالو تنقلا تاكي تم زوالو تنقلا تاكي تم زوالو تنقلا كان يد لا ديميسيون داكا تاكي بور لا دوزيام فوا تاكي يضل دميسيون ندقلو عطاف كانيتيد بور لو 6 سبتمبر 2017 ميتريز ماتيماتيك اي انفورماتيك ابليك هكا دونك فريكشي كون دارت صافي الادميسيون كيصافي بلا ديسيزيون هكا باسكو كدينا تيليشارج باسكو كان كدا لو طون 2017 كي افون خما بور ليفر 2017 فري روبورتير لا سيسيون دونك là c'est bon donc là تعلموا ما بيبري qu'est-ce qui se passe donc الرا فيديو لا فيديو نظن ندير كنيا une fois par exemple تقد لو كاك داكلاك donc une as سمحتي une fois تقد l'admission داكلاك تنطمد ليطاب دو كاك merci beaucoup